مرحبا، معكم باسل من قناة باسل على الأسواق. اليوم راح أورجيكم كيف ممكنكم تعملوا نوع حيط معين بأي شكل انتم بدكم إياه، زي هذا الحيط بالضبط. تمام، نشوف لنا حيط فاضي. أوكي، هذا حيط فاضي. تمسك الحيط، قبل كل شيء بتفوت على الليفل اللي فيه الحيط هيو، وبتعمل بلان سيكشن. إذا ما بتعرف تعمل بلان سيكشن هلا بعلمك كيف تعمل. تكبس على السكشن، تعمل السكشن بالمكان اللي بدك اياه. هلا هو بتطلع لفوق، تكبس هون بصير بتطلع لتحت. تيجي هون عند البروجكت براوزر، بتفوت على سكشن 2، صار موجود عندك. هلا احنا مش عارفين اي حيط فيهم هو، فبتيجي هون تكبس على الحيط. هاي الحيط صار عندك. تمام، تعمل للحيط edit profile. هاي اول خطوة. تحسب قديش بدك يكون بعيد السيركل اللي بدك تعملها. هدول السيركلز تحسب قديش بدهم يكونوا بعاد عن الحيط. تمام، هلا انا راح اختار انه يكون بعيد 10 سنتي. سوري، 10 سنتي. تمام، من هون 10 سنتي برضو. بعمل سيركل على الرذم اللي انا حابه. هاي 0.30. تمام، بدك تعمل طبعا هون لاين. بعدين تمسك السيركل، تمام، من الكوادرنت تبعها. ترجع بتمسكها من الكوادرنت الثاني، تلزقها. هيك صارت بعيدة من هون 10 سنتي ومن هون 10 سنتي. تمام، هلا بتبلش تعمل الرذم اللي انت بدك اياه. هلا انا عاملهم 30، 2 و20، 2 و10 سنتي وحدة. هلا بدنا نركبهم على بعض مشان نحسب بس المسافة. نحط هاي هون كمان الكوادرنت، هاي برضو الكوادرنت. تمام، هلا بدنا نعمل من هون لاين. تمام، نمسك هاي، نخليها على نفس اللاين، بننزلها. هلا نحسب المسافة اللي عنا، اللي هي قلنا انها
عليها 0.6485 0.6485. بنقسمها على 4 162 1621 0.1621. نمسك الكوادرنت نحطه على الاند بوينت، نعمل نفس الخط مرة تانية هون على الكوادرنت، نرجع بنمسك الدائرة الثانية على الاند بوينت. بنضلنا ماشيين على نفس الريتم. تمام. هلا لو بتلاحظوا بس نيجي نحط اللاين هاد هون على الكوادرنت بكون مترابط مع آخر دائرة، هيك الريتم عندنا مزبوط. تمام. هلا بنعمل لاين من هون 0.10، نمسك من هون نعمل قد ما بدنا. لاين من هون لهون. شو الفايدة من هذا اللاين؟ بنمسك هدول زي هيك بنسوي لهم ميرور من النص الميد بوينت، صاروا عندنا موجودين. هلا بنمسك نفس هذا اللاين بنحط لاين من السنتر للميد بوينت. سوري، هاي لاين من السنتر للسنتر. تمام. وهاي الميد بوينت. اوكي، نمسك من السنتر نفس العملية، ميرور للميد بوينت، صاروا موجودين عندنا هون. هلا نفسهم نعمل لهم كوبي بيست، نسوي لهم روتيشن. الروتيشن راح يكون على 180 درجة. راح نمسك النقطة اللي بالنص من هون من السنتر ونركب السنتر بالميد بوينت. نيجي هون كوادرنت 0.10، موف. تمام. هلا هدول نفسهم نرجع بنعمل لهم كوبي، مش كوبي سوري، نمسكهم كلهم على بعض ونسوي لهم ميرور من النص، صاروا موجودين عندنا. هلا بنيجي للبيز لاين اللي عملناهم نمسحهم كلهم. اوبس، تمام. هي هيك الشكل عندنا صار. نعمل اوكي. حكينا انه لازم نعمل انجوين elements لانه الدائرة هون شوي داخلة على الحيط، مو مشكلة. تقدروا ترجعوا تعملوا edit profile
بس خلينا نشوف شكلها بالأول بال 3D. هاي شكلها بال 3D هيك صار. شايفين كيف؟ نفس الشكل. هلا إذا بدكم ترجعوا تعملوا لها طبعا edit، بدكم ترجعوا تقيموا من هون مثلا. هلا بحكي لكم. move لهون هيك تمام. هلا صار في عندنا الشكل شوي يعني مو على نفس الرذم ماشي. نرجع نمسك سوري، نعمل من هون لاين. لا تمسك هدول من هون زي نفس الفكرة، تعملهم موف. انتراكت. هلا هدول صاروا بعاد عن الحيط، طرف الحيط نفس المسافة. فهون انت شو بتعمل؟ تاخد الميد بوينت من هون اللي هي هاي، معناته مظبوطين. للميد بوينت للميد بوينت للميد بوينت للميد بوينت تعمل لاين للميد بوينت هون. هذا صار السنتر تبع الدوائر اللي هون، السنتر الجديد. تمسك من السنتر بتمشيها على نفس الخط. ممكن برضو تعمل شي تاني هون، بدل ما تغلب نفسك تمحيه، تسوي لهدول select all mirror من النص. تمام. هيك صار عندنا خيط على نفس الريتم البروفايل بس عملناه. تمام. هذا كان الفيديو تبع اليوم، بيحكي عن طريقة تعديل الوولز أو البروفايل تبع الوول، كيف إنك تخليه بشكل معين. وشكرا لكم على متابعتكم لهذا الفيديو. إذا عجبك الفيديو سوي لايك، شير، وسبسكرايب. وإذا مهتم بهاي الأشياء فعل جرس الإنذار. شكرا.